داكشي رفيع. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا في الف خير يا ربي. الفيديو يلقاكم في احسن احوال. ايوا اليوم فيديو جديد في السطح عاوتاني ونهار جديد. ها نتوما حكيمة اليوم مع البقوله. اليوم بغيت نشارك معكم البقوله، بغيت نديرها وقلت ضروري نشارك معكم الفيديو. وها هي راه نقيتها وغسلتها. هزها الفوق باش تبان شوية. ها هي مع راه عطيت الشمس، عطيتها ظهري. ها هي كاينين ما عرفش البقوله يا حي انا. ها هي الحاجة بقوله ولا الخبيزه؟ بالشلحه كيقولوا الخبيزه. تحية للشلوح ديالنا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. انا غادي نقطع البقوله ديالي، وفاش غادي نقطعها وغنوريكم الطريقة ديال الطياب ديالي كيفاش كندير ليها. والمهم هادشي اللي كاين. هذا الطريقة ديالك نتيا. هاد الطريقة راه كيديروها كاع الناس الصراحة، ولكن كاين كل واحد كيزيد ليها التحسينات عاوتاني، فهمتي؟ كل واحد كيزيد ليها التحسينات. غير هي التقطيع ديالها كيخص يكون رقيق، فاش كترققوها كتجي زوينة ودغيا كطيب. ايوا هكا هادشي اللي كاين. زيد هنا باش يشوفوا المتتبعين ديالي كيفاش كنقطعها. ها انتما خواتاتي العزاز. دابا شكون غيقطع البقوله؟ ما غيقطعوهاش البنات اليوم، راه ال classe ديالي الامهات ديالنا هما اللي غادي يقطعوا البقوله، هما الشباب اش بغاو شي بقوله ما غاديش يقطعوها وما غاديش النهار ياكلوها. الا كلوها لاباس. يقول لك الصراحة البقوله راها زوينة. اش بغينا حنا هذا الربيع هذا قال لي. البقوله زوينة، عرفتي الفقر الدم ضربها بعطله الصراحة. والله الا راه كيقول كيشكر فيها الدكتور الفايد وكيعاود. هاد البقوله هادي كتكون فيها الرجله. رجله، وكاينه فيها الحريقه المسا، وكاين اي حاجة بغيتي تضيفها فيها كتزيدها. كاين اللي تيدير فيها بوحمو. عرفتش انا هذاك عاوتاني. راه حتى داك الربيع كيكون في الربيع ما عرفتوش. هو تيديروه تمايا كيخلطوا به. وحنا هادشي اللي عرفنا كنديروه، والحاجة اللي ما عرفناهاش خلاص. ايوا انتم اخواتاتي العزاز، دابا راه غنمشي شتي كما كتشوفوا، ها انتم درتها رقيقه، فهمتي؟ ها هي كنرققها. غادي نمشي على هاد الطريقة هادي. وهاد الغليظ هذا هو اللي كندير في الكسكاس من تحت. ها انتم انا كنطيبها في الكسكاس ماشي في الكوكو. كدير الغليظ التحتاني. هاد الغليظ هو اللي كندير هذاك الخلف الغليظ. اي هاد الجدوره، الجدوره الغلاظ هما اللي كندير. اما هاد الورق كنخليه هو الاخر غير من الفوق. هذاك راه طايب الراس هذا. اي دابا هذا غادي نجمعو، كندير هذا هو الاول من التحت باش كيسهل ليا الطياب. اما الورق ديالها راه كيكون ساهل دغيا كيطيب. دابا غادي نبقى ندير هاد الجدوره من التحت، وهادو غنديرهم هنا حتى نكمل. فاش غادي نكمل وعاد غادي ندير هذا من الفوق. وهادشي اللي كاين اخوتي العزيز. ها انتم اخواتاتي كما كتشوفوا، كما قلت لكم انا راه كنقطعها رقيقه باش كطيب دغيا وكتكون زوينة. ايوا هادشي اللي كاين الحبابات ديالي، وقبلوا على التصوير ديالنا. هادشي اللي كاين، ضروري خص يكون رقيق. البقوله الا ما تقطعات رقيقه ما كاين والو. صافي دابا كما كتشوفوا انا غادي نكملها. ايوا تبقاو معايا، بقاو معايا، بداو الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تبخلوش علينا. ايوا نتوما كما كتشوفوا اخواتاتي، صافي راه كملت ساليت رقيقه من هنا. دابا هذا ها هو بوحدو هنا، الاخر ها هو. دابا غادي نهبط غنطيبهم. ها نتوما معايا وانا معاكم. دابا غادي نهبط لتحت، غنهبط للدار، وبقاو معايا. نتوما خواتاتي كما كتشوفوا صافي الكسكاس راه عمرتو مزيان، داك الورق كامل، ديك البقوله الغليظة، ماشي هذاك، ماشي دوك العواد، هاد الورق هذا. راه عمرته ودرت عليه هاد الحامض هذا. دابا البرمة راه كتطبخ، غادي نهز هاد الكسكاس نديرو يطيب، وغادي نغلفو بالميكا مزيان شي بلاستيك باش يطيب ليا البقوله ديالي. وهذا الشيء اللي كاين. ها نتوما اختكم راه دارت البطبوط، ها نتوما الحداقه يا الحداقه. دابا غادي ندير هذا يطيب. دابا ها نتوما كما كتشوفوا، كما قلت لكم غنغلفها صافي وغنخليها طيب. من بعد ما طيب غنحيد هذا عاودو ندير الاخر ونتلاقى معكم من بعد. ها نتوما خواتاتي كما كتشوفوا ها الكسكاس الاول، قلت لكم انا الكاس. بالنسبة للكسكاس الاول هو هذا اللي درت فيه هذوك الريوس، هذوك البقوله اللي دوك ديال العواد اللي كما قلت لكم كتكون شوية قاصحة، وها الاخرى الورق صافي. دابا كنحيد هذا الحامض هذا. دابا راه غادي نخلط كلشي في البانيو صافي. غادي نخلط كلشي باش نهز ديك الكمية اللي غادي ندير ليها الشرموله، لان كما كتشوفوا راه كثيرة، ما غاديش نشرمل انا هادشي كامل. ومن بعد ما غادي نبغي نشرملها وغادي نشارك معكم. دابا خوتي العزاز كما كتشوفوا دابا راه بغيت نشرمل البقوله ديالي. ها هي دابا راه درت الربيع هنايا تقريبا، هنا راه عندي نص ربطه ديال القزبور ونص ديال المعدنوس، وعندي الثومه ها هي كما كتشوفوا. عندي هنايا 8 دروس صغار ها هما. دابا غادي نحك الثومه. هادي راه مطيشه د الحك، تقريبا 2 معالق ديال الطماطم. دابا غادي نحك الثومه ونتلاقاو. دابا راه حكيت الثومه، غادي نضيف شوية ديال التحميره بابريكا، تقريبا معلقه كبيرة، شوية ديال الابزار، الابزار تقريبا معلقه، نص معلقه صغيرة، لان الابزار ما غنضيفوش بزاف، حيت ضروري غادي نديرو الحار اما الهريسه، واللي ما كيبغيهاش ما يديرهاش. الكمون ضروري، الكمون البقوله كتبغي الكمون. هانتوما درت 2 معالق كبار، وغادي بالنسبة للحار انا درت غير واحد شوية، لان كاين اللي كيبغي كاين اللي ما كيبغيش. دابا كما كتشوفوا غادي ندير شوية ديال الهريسه، كاين اللي كيبغي هاد الهريسه، انا درت هريسه خضراء، كاين اللي كيبغي الحار الاخرى السودانية يديرها. ها انتم كما كتشوفوا شوية من هنا شوية من هنا. اي الحار كيبقى الذوق ضروري، كل واحد الذوق ديالو. نص معلقه صغيرة ديال السودانية ودير وكاين اللي ما كيبغيش الملحة كما قلت لكم حتى هي كتبقى على حساب الذوق. وغادي نزيد هاد، غندير غير نص كاس ديال الماء باش غادي يطيبوا ليا هاد التوابل هادو، باش غادي تشحر ليا الثومه. ها نتوما كما كتشوفوا غادي نشحر هاد الثومه والقزبور والمعدنوس مزيان، وغنزيد عليهم هاد مطيشه. هذا راه الحامض عاد غادي نضيفو. ودابا غادي نشحر هادشي كما كتشوفوا. دابا راه درت مطيشه هي والحامض، ودابا غادي نزيد نخليهم يتشحروا مزيان. نتوما كما كتشوفوا دابا راه طلقات ديك مطيشه اللي درت. دابا راه غادي ندير البقوله. جبت هنايا من البوطه حيت الكوكوط غادي نصدعكم بها، داكشي علاش. وراه غادي ندير البقوله. ها هي شفتي هاد الشرموله الريحة اللي كتضرب منها، يا سلام يا سلام. دابا كما كتشوفوا خصني نحرك هادشي مزيان باش هاد الشرموله كلها تدخل في هاد البقوله، عاد نردها للشحر. نحرك هادشي مزيان. دابا عاد غادي نضيف الزيت العود. راه هاد البقوله ضروري الزيت، المهم بقوله بلا زيت راه والو، ما كاين حتى حاجة، بحال كتاكلوا غير ربيع وصافي. راه الزيت هي الاساس، والحامض. نحرك عاوتاني. دابا من بعد ما حركتها مزيان غادي نزيد هاد المصوصه ديال الحامض، وغادي ندير هادي بعد، ولكن تتشحر ليا مزيان عاد غنضيف هاد الزلافه ديال الزيتون. دابا غادي نردها فوق البوطه تشحر ليا، وها نتوما معايا المتتبعين ديالي العزاز. هانتوما خواتاتي كما كتشاهدوا، بالنسبة للبقوله اللي شاركت معكم، ها هي راه وجدات. هانتوما راه درتها في الطبيصيل وزينتها بالزويتينات، وراه تبارك الله ما شاء الله راه كثيره، ماشي تقولوا زعما، وراه ماشي شرملتها كامله، نص الاخر راه درتو في الفريجيدير. تبارك الله هي شي حاجة زوينه، شي حاجة من داك الشيء رفيع. بلاتي نعطيو مولات الكاميرا تذوق. بسم الله، حكمي، يلا حكمي. اه، زوينه. ايه. واعره. هو هادشي اللي كاين المتتبعين ديالي. والملحه كتبقى على حساب كل واحد. ذوق الملحه، وبالنسبة للملحه وسميتها الحار، اللي بغى يزيد الحار يزيدو، والملحه كتبقى اذواق. وهذا الشيء اللي كاين. حتى انا ندوق نقول لكم اشنو كاين. اش كانت راسها. شكرت راسي، نستاهل واحد ال like على هاد البقوله هادي، وما تنساوناش بالاشتراك ديالكم وال like. اللي ما اشتركش يشترك، مرحبا به عندي في قناتي. وشكرا على المتابعة ديالكم، كنشكر الناس داخل المغرب وخارج المغرب. و bye bye عليكم، الى الفيديو المقبل ان شاء الله. bye bye.